يصير. تمرين رقم 10. تمرين رقم 10 ليكزارسيس 10. اش قال لي فيه؟ قال لي بان عندي واحد دو سوليد هما هادو. ا سوليد اس 1 دو ماس ام 1 هو هذا. لو سونتر دو غرافيتي ديالو هو جي 1 ولا ماس ديالو هي ام 1. عطاوني لا فالور 1 كيلوغرام في هاد الكور. عطاوني ان دوزيام كور اكوتي سيتي لو سوليد اس 2 دو ماس ام 2 دابري لي دوني هي شحال 500 غرام. لو سونتر دو غرافيتي ديالو سيتي جي 2. سي جي 2 واحد. هاد لي سوليد بجوج شداهم واحد لا بتيت بار سون ماس. عطوني لا ديستونس اونتر جي 1 et جي 2. قال لي بان لا ديستونس جي 1 جي 2 est égale 100 سنتيمتر. لا كيستيون اش فيها؟ قال لي حدد لي بجوج طرق. السؤال تيدور على اش؟ لا بوزيسيون ديال اش دو جي. شكون هو جي؟ سي لو سونتر دينيرسي ديال لو سيستيم اش اس 1 بلس اس 2. يعني هو المركز القصور ديال المجموعه ديالهم لي دو. ولكن قالوا لي حددوا بارابور جي 1. ملي تيقولوا لي حددوا بارابور جي 1 معنا بغينا المسافه من جي الى جي 1. شي واحد غادي ياخذ عافاكم لو مايك. خذ لو مايك. ضحى تفضلي يا ضحى. وي. ممكن يا بنتي تقولي لي سيل تو بلي اشنو هي كومون سيكري العلاقه المرجحيه لا ريلاسيون باريسونتريك اون جينيرال؟ M1 G0 G1 plus M2 fois G0 G2 est égal à vecteur nul. ولكن اللي قلتي لي جي زيرو انا ما عنديش بنتي جي زيرو في لي دوني. GG1. واش سمحي لي انت في لاكلاس واش ما درتوش واحد لا فورمول باريسونتريك بحال هكا؟ ديك الفورمول الثانيه اللي في الفيديو كاع ما درناها. سي تري بيان برافو صافي مزيان تهنيتو حسن جدا مزيان. وقيله بنتي نتوما درتو هادي ياك درتو لا صوم دي ام اي جي جي اي est égal vecteur nul ياك. سي تري بيان بقى معايا في الخط هذاك بقاي. ام اي غادي ندير في الاول لا ماس ام 1 في لو فيكتور كوا جي جي 1 plus la masse M2 في le vecteur G2 égale à quoi? Vecteur nul. Très bien. ضحى راه عندك تشاش واحد شويه عندك تشاش شويه. بغيت نسولك يا ضحى دابا توصلي دابا لو سونتر دو غرافيتي ديال الجي 1 هذا الجي 2 فين غادي يقدر يجينا الجي؟ واش غيكون غيديبلاص هاد الجي جي 1 ولا غادي يكون بنتي قريب للجي 2؟ Monsieur, puisque la masse de le corps M1 est supérieure à la masse de M2, يعني le corps يكون incliné vers M1. Très bien. غيكون à côté du corps اللي عنده لا ماس كبيره. برافو تري بيان. يلا ضحى كملي معايا بنتي كما نديرو دابا نخرجوا لا ديستونس جي جي ا من هنايا. على سير بنتي سير. مسيو غادي نديرو غنعوضوا لي ماس بعدا. مرحبا قول لي شحال لا ماس ام 1؟ M1 عندنا كتساوي 1 كيلوغرام. زيد. فوا جي 1 ما نبدلو حتى شي حاجه. بلس 0,5 جي 1 بلس 0,5 جي 1 جي 2. ماشي جي 2 جي 2. لا غادي نزيدو جي 1 باش تولي جي 1 بلس 0,5 جي 2. واخا دابا المهم غادي نديرو في الاول 1 فوا جي 1 زائد 0.5 جي 2 ياك. برافو زيد. يلا كمل بنتي سير برافو زيد. من بعد جي 1 بلس GG1 plus 0,5 facteur de GG1 plus G1 G2. J'ai rien compris. هادشي اللي درتي منين جبتي؟ اصلا حنا عندنا لا ديستونس G1 G2. وي
ولكن سمحي لي راه عندك لي فيكتور هنا تيبان لي واقيلا في الاول خصنا نحيدوا لي فيكتور لا نديروا لا فالور ابسولو زعما لا ما انا ما قلت زعما انت اللي غتقولي انا اذا لا سالتي وي بنتي وي زعما هذاك الفيكتور جي جي 1 غندخلوا ليه جي جي 2 غندخلوا جي 1 باش غتولي جي جي 1 بلس جي 1 جي 2 مرحبا ما كاين حتى مشكل سير الله يلا غادي نخلي هاد الان غادي نحيدو وغنديرو هكا ياك غنحيدو دابا غنحيدو هادي يلا زيد اش غندير فيها الجياش جي جي 1 ولكن راه هي فيها جي جي 1 لا راه حتى الاخر دابا هذيك الجي جي 1 غتبقى نفسها وقول لي شوف راه سايله سايله واش هاد لا ميثود اللي تقولي لي هي اللي تديرو في القسم غادي سير كمل برافو اذا غادي نخليو لو فيكتور جي جي 1 بلس 0.5 سي تري بيان ونفتحوا القوس دابا ياك اوكي سير اذا هذه غنحيدها برافو سير جي جي 1 تري بيان برافو زيد بنتي زيد بلس جي 1 جي 2 برافو ايكال كوا فيكتور نول سي تري بيان اسمحي لي سميتي القضيه في الماتيماتيك جي جي 2 ريلاسيون دو شال برافو عليك برافو بقي معايا في الخط برافو زيد كملي يلا ضوي الله سير برافو عليك زيد غنديرو الديفلوبمون باش غتولي فتي لي ديفلوبمون زيد جي جي 1 بلس 0.5 جي جي 1 très bien بلس 0.5 جي 1 جي 2 très bien est égal à vecteur nul. C'est très bien de tes développements. Après, تبارك الله عليك برافو زيد غنديرو لا somme غتولي 1.5 جي جي 1 c'est-à-dire on factorise par GG1 très bien غادي نديرو لو فيكتور GG1 فاكتور هنا كاينه 1 وهنا كاينه 0.5 غنجمعوهم 1.5 برافو زيد بنتي برافو زيد بلس 0.5 غادي نضربوها في 100 فوا 10 بويسونس موان 2 حيتاش اصلا عندنا لا سمحي لي ماشي دابا حتى نحيدو فيكتور يرضي عليك بنيتي برافو كنت غنشد ديك الساعه حدقه ايوا بنيتي دابا غادي نخلي لي فيكتور انا جي 1 جي 2 هو ايكال فيكتور دابا ضحى كي غدير تحيدي لي فيكتور غنديرو 1.5 جي جي 1 est égal à moins 0.5 جي 1 جي 2 غنديرو 1.5 جي جي 1 égal moins 0.5 جي 1 جي 2 باقا غادي في الماط ناضي تبارك الله عليك غنديرو لا فالور ابسولو غنديروهم اونطخ هادوك لي تري هكاك بحال هكاك واش بنتي ندير خط واحد من كل جهه ولا جوج خطوط من كل جهه جوج خطوط من كل جهه ما بقاش واحد لا جوج اشنو هو الفرق اختي بين هاد خط وجوج خطوط باقي ما وصلناش للكور ديال لغه خطون سي تري بيان برافو هذه سي لا فالور ابسولو هذه سميتها لا نورم هذه لا نورم معليش تري بيان برافو غيمشي الفيكتور وما غتبقاش موا سي تري بيان برافو تري بيان دابا 1.5 غيبقى ياك غتبقى واخا نكتبها هنا غتبقى لي 1.5 غيطير الفيكتور غادي يولي لا ديستونس كوا جي جي وداك الموا غيمشي تبارك الله عليك شكون اللي غيبقى ليا 0.5 جي جي 1 غيمشي حتى الفيكتور جي 1 جي 1 جي 2 غاليه جو تير جي جي 1 غنعطينا 0.5 شحال جي 1 جي 2 100 سنتيمتر يعني 100 سنتيمتر هي 1 fois 10 puissance moins 2 voilà c'est 1 mètre sur quoi 1,5 et je calcule je trouve la valeur quoi en mètres à peu près 0.34 c'est très bien bravo les gars bravo 0.34 mètres very good très bien bravo الدراري سمعتوا تبارك الله البنيه هذه ما خلات لي ما نقول صراحه ما خلات لي ما نقول على بال ناضيه مغيزه شغلها عارفه اش تقول تتمنى نتوما راه غتكونوا بحالها لان قسم واحد وهي شافت الفيديو نتوما شفتوا الفيديو التمرين الاول باي مشى بحال حيد هذا مشى
هذا هو هذاك اللي داز غنحيدو دابا غنمشي لكم لهذا لان فيه الشوا هذا غنحيد هذا الشيء هذا غادي تتلاقاو مع التمارين ديال المعقول التمارين ديال بصح اتونسيون طاهر خذ اخويا الميكرو ونعطيك الرضا طاهر واش وليدي هاد التمرين الشوا 15 خدمتيه ولا لا؟ Je l'ai reçu, mais je ne l'ai pas. Ah oui, tu l'as pas traité. Tu ne l'as pas traité. Est-ce que c'est difficile, mais tu n'as pas de temps? Je n'ai pas eu le temps. Ok, c'est très bien. سميتو نبيل لو مايك نبيل نعم أستاذ. Est-ce que tu as reçu cet exercice? Est-ce que tu l'as traité? Non. Pourquoi? J'attends la réponse, Sylvie. Pourquoi? ما وصلت لي كاع. واش ما وصلتيليش كاع يعني خدمتي شي حاجه اخرى وما وصلتيليش كاع ياك؟ خدمت هاد السؤال 10 و ما فهمتش ليه. واخا معليش ميرسي بوكو. ضحى لو ما كملتي Oui. واش est-ce que tu as essayé de traiter cet exercice ضحى؟ Oui. Très bien. الدراري سمعوا النقاش مع البنيه اش غتقول لي دابا كاملين سمعوا لي كاملين حنا عندكم ان سيلندر ولكن il est constitué de deux parties la partie en noir هي هذه حتى لهنا partie en noir هي د لا بارتي الفوقانيه هذه من هنا لفوق مصايبه من لو بوا من هنا حتى لهنا لا لونغور هي 10 سنتيمتر هذه لا بارتي الثانيه اون روج اون الياج اون ماتير دالياج هذا الاحمر هذا اللي هو اون الياج لا هوتور ديالو سميتها ال بريم 1 سنتيمتر هذا فيه 1 سنتيمتر ولكن هذا فيه 10 سنتيمتر اشنو هي الجي بي لو سونتر دو غرافيتي دو بوا معنى ان هاد لابارتي الفوقانيه من هنا لهنايا لو سونتر دو غرافيتي هو الجي بي ولكن لابارتي الحمراء لابارتي روج هادي لو سونتر دو غرافيتي ديالها هي الجي دلاليا جي ال هاد لو سيلندر هذا هاد لابارتي الثانيه سي ان سيركل سي سكون ابل لا باز ديالو سي ان سيركل دو ريون ار ربما كاين في التبريد سمحوا لي نشوف le rayon qui est 3 cm. Le rayon R de la base du cylindre, c'est 3 cm. Le bois, le centre de gravité, le GB. L'alliage, le centre de gravité, le GL. Vous me قال خرجوا le centre de gravité ديال le système les deux. السونتر د غرافيتي فين غيكون اول حاجه اللي خصنا نعرفوا ان هذاك الجيرو سونتر د غرافيتي خصو يجي بين لي دو هنايا بيناتهم كيلكو بار انا ما تنقولش في لا مواتي جي دي ريان انا تنقول كيلكو بار مثلا نسميه هنا الجي ضحى عندك الكلمه الا بغيتي تكملي معنا تفضلي وي ممكن بنتي نخدموا انا وياك كثير Monsieur Rando, la relation MB, GGB. سمحي لي سير شويه MB GGB. سير بنتي زيد. plus M1 GG. ماش؟ حتى لالياج. لالياج نديرو ال ماشي مشكل واخا. ام لالياج فاش في الجي GGL. GGL égale à quoi vecteur؟ Nul. Nul. سمعوا انتم الفريق
درنا لا ماس لو بوا ديال لابارتي الكحله لا ماس ديالها ولكن راه ما عارفينش في الجي واحد حتى الجي بي الجي دي بوا زدنا ليه لا ماس ديال لالياج ديال لابارتي الحمراء ما عارفينش حتى هي من الجي الى الجي اللي قال فيكتور نيل غير ردوا لبنا واحد القضيه ان لي ماس راه ما معروفينش ولكن راه عاطينا لي ماس فوليميك عاطيني لا ماس فوليميك د لوبوا لا ماس فوليميك د لالياج انا ما غاديش نخلي دابا ضحى تكمل غادي ندور عندكم اخرين ضحى صافي قطعي الميكرو ميرسي بنيتي شكرا دراري منين غنجيب لا ماس دو بوا طاهر دريس واش ممكن اودي تقول لي كيفاش غادي نجبد لا ماس ديال لو بوا كي غادي نحسبها علما غنتفاهم عاطيك لا ماس فوليميك ديال لو بوا C'est très bien. Monsieur, on va calculer le volume du premier cylindre. On va calculer le volume. Très bien, le volume ديال le cylindre en bois. Oui. Très bien, bravo. Comment tu vas le calculer, monsieur Tahar? Monsieur, on va faire la surface de la base fois la hauteur. Très bien, bravo. La surface de la base هي هذه المساحات هذه كامله فوا لا هوتور شكون هي لا هوتور هي ال هذه مسيو دريس اشنو هي لا سيرفاس دان سيركل en fonction de R la surface d'un cercle pi fois R carré les maths. La surface d'un cercle, c'est pi fois le rayon, et multiplié par quoi? Par L. Donc, le volume, on peut le calculer. Vous avez la valeur de pi, vous avez la valeur de R, vous avez la valeur de L. Alors, c'est d'ici Allah. Pi, 3,14. Multiplié par le rayon, 3 cm, c'est 3. Fois 10 à la puissance quoi? Moins 2. Faites attention au carré. L, c'est 10 cm. Centimètre, il y a 10 à la puissance moins 2 en mètre. شي واحد ياخذ لا كالكولاتريس شوفوا لي شحال. يلا ديبيشيفوا لي ان الوقت راه ما بقاش. 226,08 grammes. 226,08 grammes. ضحى سمحي لي بنتي راه لو فوليوم هذا. لو فوليوم. وي لو فوليوم شوفي لي لو فوليوم شوفي لي الحاسبه من جديد بنتي ميرسي بوكو. واخ 28,26 l'unité سنتيمتر ولكن سمحي لي راه حولتها انا بنتي حولتها لمتر كيوب نخليوه في سنتيمتر كيوب ماشي مشكل بلاش تسالي شوف غادي نخليوه في سنتيمتر باسكو لا ماس فوليميك فيها سنتيمتر كيوب صحيح باش تسامبليفيا. تري بيان برافو عرفتي بنتي كلشي شحال 280 زيد لا هذيك راه لا ماس. واخا شوفي لي بنتي هذه 28,26 l'unité en centimètres quoi centimètres cubes. Très bien. Bravo. Une fois لقينا دابا لو فوليوم غادي نمشي لا ماس فوليميك غتعطيني لا ماس سيغ لو فوليوم وغادي نجبد لا ماس ديال لو بوا غيعطيني هو لا ماس فوليميك تاع لو بوا في لو فوليوم ديال السيلندر اون بوا. La masse volumique تاع le cylindre en bois c'est 0. La masse volumique du bois 0,8 fait grammes par centimètre cube multiplié par le volume 28,26 centimètres cubes. La réponse en grammes ضحى شحال يا بنتي 200 شوفوا لي شحال طريق الاعدادي
Monsieur, عطاتنا 22,608. 22,608 en grammes. Très bien, bravo. صافي الميكرو ميرسي بوكو. إذا الدراري شفتوا دابا هاد لاماس اون بوا حنا لقيناها هاي. لا ميم شوز بالنسبة للاماس دو لالياج. سي تي بير دو طون باش نبقى نعاود كلشي. الخدمة اللي درنا الأولى غنديروها الثانية. نفس العملية غتقلبوا على لو فوليوم ديال لو سيلندر اون الياج هي لا سيرفاس فوا لا هوتور. غتبقى هذه هي النتاء غير لا هوتور غتبدل غتولي ال بريم. تو كالكول هذيك لاماس اللي غتلقى ضربها في لاماس فوليميك د لو بوا ديال لالياج عفوا تعطيكم لاماس. ضحى قول لي بديت شحال لقيتي في لاماس ديال لالياج نفس لا ميثود راك تكوني حسبتيها 226,08 grammes. 226,08 غرام. ميرسي بوكو تري بيان ميرسي. والدراري تيبان ليا بان التمرين دابا سي فاسيل. كان الاشكال هو نلقاو لي فالور دي ماس. اجي نكمل. شفتوا هاد العلاقه هادي غنبقى نخدم بها انا. لا ماس دو بوا شحال 22 كوا سي 108 multiplié par GGB هي GGB plus quoi la masse de l'alliage 226,08 زيد fois quoi GGL le taux égal vecteur nul. دابا اش قالوا لي حدد لا بوزيسيون ديال جي. ما قالوا لي لا بارابور جي بي لا بارابور جي ال. جيبو ضروري نخلي اللي بغيت انا غنخلي هذه ما نقيسهاش. غندير 22 سي 108 وغادي نخلي جي بي هذه ما نقيسهاش بليس 226,08 فاكتور. شتي هاد جي ال هاد جي من جي الى جي ال غندخل فيها جي بي غتولي لا فورمول دو شال هي جي بي plus quoi GB GL égale vecteur nul. خدمت la loi de Charles. Décomposition. غتعطينا 22,608 fois le vecteur GGB. Décomposé غتعطينا plus 226,608. هذه 6 لا 226 226,08 226,08 fois quoi GGB plus quoi 226 fois 0,8 GB GL égale vecteur nul. هنا كاين GGB GGB غادي نأمل غتعطينا لو فيكتور GGB فاكتور 22,608 plus 226,08 plus quoi بقات ليا شنو 226,08 في لو فيكتور GB GL égale vecteur nul. نفس التمرين اللي داز دوزو زائد هاد جي غتولي لو فيكتور GB فاكتور 22 غادي هادو غنجمعوهما سي با لا بين دو بيردre لو طون. غتعطيكم واحد لو نومبر هنايا ايغال بلس دو زول هاد جي موان 226,08 في لو فيكتور كوا جي بي جي ال ايغال فيكتور نول. اجوتي لو موديل بحال قبيله. هادي غتولي لا ديستونس غتحول لا ديستونس جي بي في هاد العدد ايغال لو موديل دو موان غادي يطير غتبقى ليا 226,08 الفيكتور بيرون هي جي بي فوا كوا فوا جي ال. اش غنديروا الان غادي نجبدوا كوا لا ديستونس جي بي غتعطي 226,08 جي بي الى جي ال سور لو نومبر اللي غادي يجينا. في المشكل فين ما عنديش هادي ما عنديش لا ديستونس من جي بي حتى الجي ال. هادي
هاي لا ديستونس هذه ما عنديش التمرين، خصها تحسب. اذا التمرين كان غادي بنفس لا ميثود ديال التمرين الاول، ولكن حسبنا في لا ديستونس ما عنديش من هنا لهنا. ولكن تيبان ليا بان راه غير تبعوا معايا مزيان. هاد لا ديستونس هادي هاد لا ديستونس هادي من هنا حتى لهنايا شحال فيها؟ فيها 10 سنتيمتر هادي 10 سنتيمتر. بويسك جي في المنتصف لان لو سونتر د غرافيتي، اذا لا ديستونس من هنا حتى لهنا فيها 5 سنتيمتر، اذا هذه حتى هي حتى لهنا فيها 5 سنتيمتر. نفس الشيء بالنسبه للسيلندر اون ارياج، هذه المسافه فيها 1 سنتيمتر هذه، الى فيها 1 سنتيمتر اذا هذه فيها 0.5 وهذه فيها 0.5. معناش ان لا ديستونس من هنا حتى لهنا هي هاد لا ديستونس من هنا حتى لهنا اللي هي 5، زيد عليها من هنا حتى لهنا اللي هي النص تاع هذه 0.5، اذا غتولي هي 5.5 سنتيمتر. غتعوضوها هنا قسم على العدد تيتير لا فالور دو جي بي. Monsieur 0,84. كلشي 0.84 سنتيمتر على ريبونس. تري بيان، تبارك الله عليك يا بنتي. انا تيبان لي الشيء كافي، لان التمارين الاخرين كلهم كاينين في الفيديو، كل شيء كاين في الفيديو. هذا هو اللي فيه الخدمه شويه. شوفوا نقول لكم واحد الحاجه، شتي التمرين هذا العام اللي فات استاذكم عطاك الفرق، ماشي كنقول لك هذا عام كاين، لا اعلم ولا غيب، لا اقول لا اعلم ولا غيب، وثق بيا واخا نكون عارف ما شتي كنت عارف، ثق بيا. مثلا الاستاذ تنعرفو وعرفتو غادي يعطيه التمرين، والله الا شتيه مني دابا لان ماشي اخلاقيه. نفترضوا كاع ان الاستاذ عرفتو وفي خلال الهضره مثلا قال لي التمرين راه نعطيه الدراري، كون كاين هذا الشيء والله ما نديرو دابا، لان سميتها خيانه. في سميتها الخيانه، هذه هي الخيانه بعينها. ولكن لا اعلم الغيب غير على العام اللي فات شي وليدات قالوا الاستاذ راه عطانا بحال هذا وشتو صافي هذا سميتو باش نكونوا واضحين، وماشي تيعني كاين لا اعلم الغيب. هذا التمرين هو اللي بان فيه شويه ديال الخدمه، داك الشيء الاخر بحال العشرة سالت، لان قلت لكم نص ساعه ديال المقاله داك القسم اخر دابا غيدخل. الا ما كان حتى شي سؤال، المهم جو زاتون. الا كاين اسئله مرحبا بنتي، مرحبا سير بنتي. واحد الحاجه سعيد